السلام عليكم راكم. السلام عليكم. لاباس هنيه؟ هنيه بخير. 좀 말고 이거 말고 이것도 먹어야지. 그거? 네. 자, 칙 하기로 가자. 네. 칙 하고 가자. 핸드폰을 돌려주라고. 안 돼. 이거 아니야, 사라. 잠깐만. 이거 살 거예요. 자, 이거 잡고 자 넣어봐. 잘했어. 엄마, 이거 갖고 싶어요. 응. 이거 먹을래요? 응, 먹어봐. 난 국물을 먹어. هاد المارشميلوز هذا الشكل ديالهم cute، ولكن فيهم الحلوف. حتى هاد النوع هذا شتو cute بزاف، ولكن المحتويات ديالو فيه الحلوف وفيه حتى اللحم داك الجيلاتين. 내일 쉴 거야. 네. 아, 다행이다. 그러니까 다음 주에. 일요일 날은 쉬시잖아. 쉬죠. 다음 주 일요일? 그러면 토요일 날 아직 알람 맞춰놔야죠. المهم دابا يلاه رجعنا من برا وغادي نشارك معكم الحوايج اللي خديت. اول حاجة هاد جوج ميكات هادو تقاموا عليا بشي 10,000 وون كوريا. خديت معايا حتى بطاطا حيت بنتي عزيزه عليها البطاطا مقلية، donc كانت رخيصة وخديتها. وخديت معايا البروكولي حتى هو كان رخيص بزاف، donc خديت معايا وحده. والتفاح 3 تفاحات ب 5000 وون. والحاجة الاخرى اللي غادي نشارك معكم هي شنو خديت من دايسو وشحال باش تقام عليا هادشي كامل. المهم اول حاجة خديتها هي هاد السناك هادي زوينة بزاف. بالنسبة للمحتوى ديالها راه ما فيها لا حلوف لا والو كما كتشوفوا هنايا، ما فيهاش الحلوف نهائيا. donc خديتها هاد كنتي بغات تاكلها، donc غادي نحلها معاكم باش تشوفوا. او تاكلنا دايرة بحال هكا من الداخل. فيها. المذاق ديال الفرماج. ثاني حاجة خديت هاد الشيبس هذا، حتى هو كناخذو ديما كما كتشوفوا، حتى هو المحتوى ديالو ما فيه لا حلوف لا والو. كما غادي نحلها معكم باش تشوفوها، تكون عبارة على هذا الشكل هذا، يعني بطاطا فيها مذاق ديال الملحة والبزار. عرفتي المذاق ديالها كيفاش؟ بحال شديتو بطاطا قطعتوها كرمتوها ودرتو ليها الملحة والبزار بحال هكاك. هي هاد الشيبس هادي صراحة انا عزيزه عليا، ديما كناخذها، donc خديت هادي حتى هي، قامت عليا بشي 3000 وون كوريا. خديت هاد السناك هذا حتى هو. المهم غادي ناخذ معكم وحده نحلها نشوفو. حتى هاد السناك هذا ديما كناخذو. المذاق ديالو قولوا ميروندينا، احسن شوية بميروندينا، ولكن تقولوا الميروندينا ديال الكوريين. شفتوا صغيرة وكاينه فيها اللي كبيرة، ولكن لقيت انا غير هاد الصغيرة هادي. واعرة. الحاجة الاخرى اللي خديت هي papier hygiénique ضروري، تقام عليا حتى هو بشي 3000 وون كوريا، خديته من دايسو. هذا اول مرة يلاه شفتو، يلاه خرج في دايسو هاد الصيف هذا. هذه اول مرة غادي نجربو، ما عمري جربته، نشوفو واش زوين ولا لا، نجربوه دابا نيت. المهم غادي نحلو معاكم. باش تحلو كيجي على هاد الشكل هذا. هذه مصنوعة من السيراميك، يمكن قاصحة ناري، الا ضربتي بشي واحد بها تفلقي ليه راسو مع هاد اللعيبة هادي. وما غادي نحلو، غنجبدو واحد. ريحته زوينة واخا هكاك. كتدخلو في هاد التقيبه هادي كيجي على هاد الشكل هذا. عرفتي ريحته بحالاش، بحال تشعلي دوك فاش كتلوحي دوك العواد باش تشعلي العافية، بحال هكاك ريحته. والله الا بحال هكاك. المهم الذكريات على الاقل الا ما جات في ريحه الباني غنتفكروا شوية الذكريات ديال المغرب. الحاجة الاخرى اللي بغيت نشاركها معكم هي خديت هاد ال sponge هادو ديال ال foundation وداكشي. المهم فيها 24 حبه، تقامت عليا ب 1000 وون كوري. وخديت هاد الجيل هذا ديال ال aloe vera، هاد الجيل هذا تقام عليا ب 5000 وون كوري. خديت جوج ديال les masques ديال lifting، ديال تي يهز لك وجهك لا كان طايح. المهم هاد ال lifting هذا تقام عليا ب 2000 وون كوريا. وهذا ديال toning تقام عليا حتى هو بنفس الثمن ديال 2000 وون كوريا. وخديت هاد الجوج هادو، اول مرة غادي نجربهم. المهم فاش غادي نجربهم غادي نشارك معكم واش شي حاجة زوينة ولا لا. وجبت معايا هاد السناك هادو، عرفتي هادو حتى هو عزيز عليا بزاف، ديما كناخذهم. هادو عبارة على mangue مجففة. وخديت هاد الكيكا فيتا sleeping mask، يعني ديال فاش بغيت نعسي كديري هاد الماسك هذا. اول مرة حتى هو نجربو، كديريه لوجهك وكتنعسي، كيجي على شكل des sachets هكا. حتى هو ان شاء الله غادي ندير فيديو غادي نشارك معكم كاع هاد الشيء هذا اللي خديت ديال les masques سميتو من دايسو، ونشوفوا النتيجة كاملين. وهاد الشيء كامل بشحال باش تقام عليا؟ تقام عليا ب 29700 وون كوريا. et voilà هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، كنتمنى انه يكون عجبكم، وما تنساوش عافاكم انكم تدعموني، تدعموا القناة ديالي باشتراك، وتخليوا لي واحد ال like، وتخليوا لي واحد ال commentaire زوين الا كان ممكن. وشكرا على المشاهدة وبسلامه.